ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني جدا. تعالوا النهارده نعمل مع بعض كريسبي تشيكن فراخ مقرمشه، وهنعمل كمان ديلكس تشيكن ساندويتش المشهور جدا في كل المطاعم. يلا بينا نبدا مع بعض. معانا كده حوالي 3 كوبايات لبن، هنحط عليهم التوابل: ملح، فلفل اسود، توم باودر، بصل باودر، كزبرة وكمون وبابريكا، وهننزل عليهم ببيضاية واحدة، ونقلب بقى المكونات دي كلها مع بعض كويس جدا. انا اسفة على صوتي بس تعبانة شوية، فمعلش استحملوا الصوت ده بقى. بعد ما قلبناه كده كويس جدا مع بعض، هننزل بقى بالفراخ بتاعتنا. دي صدور فراخ متقطعة، مش بانيه. البانيه بيبقى رفيع، هي بتبقى اتخن من البانيه شوية، يعني سميكة شوية، مش تخينة قوي برضو، يعني وسط زي ما انت شايفاها كده. ماشي، هننزل بقى بيها في التتبيلة بتاعتنا دي. ننزل بالكمية كلها ونقلبها كويس جدا. نيجي بقى على الدقيق بتاعنا، حوالي 2 كوباية دقيق، هننزل عليهم برضو بنفس التوابل اللي حطيناها. هنحط ملح، فلفل اسود، بابريكا، كزبرة، كمون، وتوم باودر، وبصل باودر. هننزل دلوقتي معانا بنشا، معلقة صغيرة مليانة كده نشا. هنخلط بقى كل الحاجات دي كلها مع بعض. طبعا احنا كده سايبين الفراخ في التتبيلة، حابة تسيبيها ساعة، ساعتين، ليلة كاملة على حسب وقتك، بس كل ما تسيبيها في التتبيلة اكتر هتبقى افضل، وهتاخد من التتبيلة اكتر، تتطعم اكتر، وكمان مش هتاخد معنا وقت في السوا. طيب هنطلع بقى كل الفراخ بتاعتنا كده نصفيها، عشان احنا محتاجين اللبن ده واحنا بنشتغل. وانا هسوي النهاردة في الفرن، هوريكم ازاي. معانا صينية هنحط فيها ورقة زبدة ونحط عليها الشبكة، هندهن الشبكة كده زيت. لو ما عندكيش الشبكة دي ممكن تحطي صينية فيها ورق زبدة بس، مفيش مشكلة. او لو حابة تحطي في صينية بس تكون مش بتلزق. تمام، هندخلها الفرن كده. طيب دلوقتي انا المقطع ده ملقتوش، مش عارفة اتمسح مني ازاي. هو بس كل اللي بنعمله ان احنا بنحط الفراخ في الدقيق ونضغط عليها كده كويس، وبعدين بنفضها من الدقيق ونحطها في اللبن، ونرجع نحطها في الدقيق تاني. يعني بنعمل الخطوة دي مرتين، وزي ما عملنا في الفراخ المقرمشة بتاعت كنتاكي لو تفتكروا. تمام، هنيجي بقى الفراخ بتاعتنا بعد ما عملنا الكمية كلها ندخلها الفرن. هنسيبها في الفرن شوية، حوالي ربع ساعة او تلت ساعة، وبعدين هنطلعها. تكون الدقيق مسك كده في الفراخ بتاعتنا، فهنطلعها. نجيب بقى معلقتين زيت وبالفرشة كده ندهن الفراخ بتاعتنا كده الوش بتاعها، ندهن الكمية كلها. طب لو انا مش عايزة اعمل الخطوة دي، لو عندك زيت سبراي في ازازة كده رش يعني، فهترشيها قبل ما تدخليها الفرن. انا جربت الخطوة دي وجربت دي، يعني جربت بالسبراي وجربت بان انا ادهن بالفرشة، فانا حبيت اللي بالفرشة افضل، بتكون النتيجة احسن يعني. طيب لو انا مش عايزه ده ومش عايزه ده ومش عايزه اسويها في الفرن اصلا، يبقى هنعملها في الزيت على البوتاجاز زي ما عملنا قبل كده في الفراخ الكنتاكي. بتسخني زيت غزير، وبعد ما بيسخن كويس بتنزلي بالفراخ بتاعتك وتروحي موطيه النار، تسيبيه بقى، ويا ريت تغطي الزيت بتاعك علشان يستوي كويس ويبقى اسرع في السوا. هتوطي النار وتسيبيه النار هادية كده لحد ما يستوي معاكي، وتفضلي تقلبي فيه. تمام كده. لو حابة تعمليه في الطاسة في الزيت، بس الخطوة دي ان احنا بنعمله في الفرن دي صحية اكتر، ما بيشربش زيت كتير. يعني انت شايفة احنا استخدمنا بالفرشة معلقتين زيت بس دهناهم، فاهمة قصدي؟ دلوقتي بقى بعد ما دخلناها الفرن تاني وخدت لون كويس من فوق واتمسكت كده، هنروح نقلبها على الناحية التانية. وبعد ما نقلب الكمية بتاعتنا كلها على الناحية التانية، برضو هندهن الوش التاني بالفرشة كده حبة زيت، بس بالراحة وانتوا بتقلبوها، علشان من تحت هي طبعا لسه طرية، فممكن تخلع منكم حتة كده من الطبقة بتاعتها الخارجية، بس يعني بالراحة عليها وان شاء الله مش هتخلع معاكم. هندهن بقى كل الطبقات دي برضو بالزيت، الوش بتاعها من الناحية التانية كده بالزيت بالفرشة. دهنة خفيفة كده، احنا بس بنغطي كل كمية الدقيق اللي ظاهرة. عايزة اقول لكم ان هو في الفرن هيطلع معاكو خفيف ومش شارب زيت خالص،
وصحي اكتر لو اي حد تعبان كوليسترول او اي حاجات زي كده، فان هو يسوي في الفرن تبقى النتيجة افضل بالنسبة له. تعالوا بقى نعمل الساندوتش مع بعض. معانا العيش الكايزر، برضه عملته معاكم قبل كده في القناة، او لو حابة تشتريه جاهز اللي يريحك. هنحط عليه مايونيز، هنحط كده مايونيز في الناحيتين، وبعدين هنحط معانا خس لادس، هتحطي الخس بتاعك كده المتقطع، والناحية التانية هنحط بيكلز خيار مخلل، وبعدين هنحط الطماطم بتاعتنا، طماطم متقطعة شرايح كده، وهحط الناحية التانية هالابينيو، ده فلفل شطة، لو حابة تحطيه تمام، مش حابة مفيش مشكلة، كفاية هو الساندوتش كده حلو قوي. يعني هو الساندوتش بنشتريه من بره كده تمام. هنحط بقى الفراخ بتاعتنا ونقفل عليه بالطبقة التانية، وكده الساندوتش بتاعنا جاهز. وما تنسونيش بقى تعملوا لايك وسبسكرايب على اليوتيوب وتفعلوا الجرس، وما تنسوش تعملوا لايك وشير وفولو على الفيسبوك. انا بس هنا حطيت حبة مايونيز تاني على الوش. شايفين بقى شكل الساندوتش عامل ازاي؟ هنقدمه مع فرنش فرايز بطاطس. عايزة اقول لكم ان الطريقة دي هتعجبكم جدا واحسن من الجاهز بكتير، وحاجة اضمن في البيت. واشوفكم المرة الجاية بحاجة جديدة نتعلمها سوا. باي باي.